السلام عليكم ورحمة الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بأحبائنا في قناتكم مبنيني. طلبات عديدة حول الأسرة deux places avec coffret، خدمنا لكم déjà أكثر من 10 les modèles، كاين الفيديو تاعهم مرفق في قناتنا في اليوتيوب. هذا المرة جبنا لكم un nouveau modèle ينضم إلى تشكيلات موديلات مبنيني. قبل ما نشرحوا الفيديو أحبائنا، فضلا منكم يسعنا اشتركونا بالقناة. رقم الهاتف تاعنا 0662 29 96 58، الرقم هذا فيه الفايبر، الواتساب، الماسنجر والايميل. على بركة الله احبائنا، مقدمة بسيطة، كنا خدمنا لكم الاسرة تاع une place le modèle luxe. هذا المرة خدمنا لكم le modèle luxe لكن سرير مكانين deux places بال sommier coffre تاعو تاع l'importation. احبائنا المقاييس تاع السرير le modèle luxe en deux places 1 mètre 60 par 1 mètre 90. عندكم l'encadrement تاع le lit مخدوم en bois rouge، capitonnage بال paolo anti-tache، la couleur اللي تحبوها. عندكم le sommier coffre هذا تاع l'importation، جا structure تاعو بالحديد. هذا le sommier coffre فيه des amortisseurs hydrauliques يطلعوا ويهبطوا السرير. في نفس الوقت عندكم المادة الاولية بسم الله اللي مخدوم بها القماش c'est le paolo anti-tache. عندكم la tête de lit capitonnée، عندكم les pans de lit plus le petit dossier كامل capitonné بال paolo anti-tache. عندكم des pieds inox بالحديد مرفوده على الارض. بالنسبة la tête de lit ندير لكم un zoom فيها. عندكم في الاطراف تاعها un motif capitonné جاي bombé، يعني يجي طالع يخرج ويعاود يدخل على حسب الشكل هذا. اما ال capitonnage مفصل على شكل مثلثات، même les boutons اخترناهم في نفس لون ال capitonnage نظرا للطلبات العديدة. à chaque fois ندير لكم des boutons en cristal، الزبون ي demander des boutons la même couleur كيما le tissu تاع le lit. بالنسبة les couleurs disponibles في le lit luxe deux places، عده couleurs disponibles راح نعرضوا عليكم من خلال هذه la gamme. Voilà gamme des couleurs، plusieurs couleurs احبائنا، soit le beige clair، le beige foncé، le marron، le beige marron plutôt، le marron، le jaune moutarde، plusieurs couleurs احبائنا راهي disponible في la gamme تاع le lit deux places luxe en deux places. احبائنا بالنسبة للسعر تاع le lit deux places luxe، السعر تاعو راهو 4 ملايين و500 بالنقل والتركيب، وصل عندكم حتى للدار مع حرية اختيار الالوان. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم احبائنا نالت اعجابكم. في نهاية الفيديو كونوا اوفياء لنا، احتراماتنا، والسلام عليكم ورحمة الله.